سنة وأنت طيب. انت طيب. عامل ايه؟ الحمد لله. احنا داخلين على 2008، بس قبل ما نودع 2007 عايزك تقول لي اهم حدث حصل لك في 2007. اهم حدث حصل لي يعني في حياتي ولا في 2007؟ اهم حدث انت شايفه ان هو حصل في 2007 على المستوى الشخصي او المحلي او العالمي. هو الحياة هنا حلوة جد يعني، بس اللي عاجبني اللي من دول في الشباب حاليا شخصيا، وده يعني هم عايشين في قصص حب ورومانسية، بس على ما اعتقد شخصيا ان هو اعجاب مش حب، ان ده بيمشي يحب ده وده يحب ده، بس كله اعجاب، ان هو مهمل في مستقبله ومهمل في نفسه ومهمل في ذاكرته وبيحب. لكن الحب دوتي مش هو اللي ممتاز في الحياة دلوقتي. اللي هو اللي ممتاز في الحياة ان هو يبقى حاجة، ازاي يحقق هدف، ازاي يوصل لحاجة بيحبها، ازاي يدرس عشان يوصل لهدف هو حبه. البنت لو بتحبه ولحد ما توصل معاه هتلاقي اخرته ما فيش حاجه هتنفض له، هتروح لواحد مثلا معاه بيدرس متعلم موسيقى بقى فنان بقى هو حاجه، هتمشي وراه عشان هو بقى حاجه. لكن دواتي حبته ولقيته ما حددش حاجه اول ما تعرفها. يعني انا بقول لك على كل حاجه وبخدعك، لكن لما اعرف حقيقتك هسيبك. فهو عشان يفكر صح يوصل لمستقبله اللي احنا حاليا عايشين فيه دلوقتي، يفكر في مستقبله ويوصل للمستقبل، عشان مستقبله هو اللي هيوصله لهدف. لكن يمشي يحب ده ويحب ده كله تسالي واعجاب، زي ما كنا معجوب بالحاجه اللي انا بحبها كلها، وفي الاخر طلعت ما فيش. يبقى هو اللي ماشي دلوقتي، ان الانسان يفكر بمخه صح ويوصل للهدف اللي هو عايزه، يحط هدف واحد في الحياه عشان يوصله، وعشان ازاي يعرف يحققه مستقبله هو شخصيا. كل سنة وأنت طيب. طيب.